ايه ده بقى حضرتك بتعمل ايه عشان دلوقتي؟ البصمات. ما واو. تتحركش، ما تتكلمش، ما تعملش اي صوت. انت بعد البرنامج ده هتروح تقابل واحده في برنامج حضرتك؟ وجامده. انت عرفت ازاي؟ بسرق افكار، سر المهنه. طب ممكن حضرتك تقدم رسالة للشباب مثلا؟ عايز اقول للشباب، انتوا شباب حلو وجميل وزي الفل. اجتهدوا اجتهدوا واسرقوا كتير، اسرقوا اي حاجه، اتعبوا ابذلوا مجهود، وان شاء الله ان شاء الله تتخرجوا وتدخلوا احسن السجون، احسن السجون واللومنات. وبعد كده تطلعوا تبقى حراميه قد الدنيا. والحرامي بيبان على وشه، بيبان سيماهم على وجوههم، بتلاقي علامه كده على وشه، علامه الناحيه الثانيه. والله احنا فرحانين بوجود شكرا يا حضرتك فندم، جدا. ربنا يخليك يا فندم، ربنا يخليك. ان شاء الله ارفع راس مصر كده باذن الله. ان شاء الله يا فندم عندي أي باذن حاجة؟ الله. شكرا. آم، هو ده مش اه موبايلي؟ انا اسف معلش بقى، انت مكتي شويه، اتفضل. انا نهزر ولا ايه؟